المشاهدون الأفاضل، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم ومن الفضائية الإريترية أقدم لحضراتكم نشرة أخبار المساء والمسهل بأبرز العناوين. تنظيم سمينارات حول التطورات الراهنة في كافة أنحاء الوطن. بحث قضايا الشباب في إقليم عسبة. العثور على فخاريات أثرية في عدة. غرق 100 شخص في حادث عبارة بالموصل. الاتحاد الأوروبي يوافق على تأجيل البريكسيت. وعشرات القتلى والمصابين في انفجار بمصنع كيماويات في الصين. السلام عليكم ورحمة الله. يجري تنظيم سمينارات في كافة أرجاء البلاد تناولت الأوضاع الراهنة بدءا من اليوم 22 من مارس في أقاليم الأوسط وجنوب البحر الأحمر والجنوبي والقاشبركة. المزيد من التفاصيل في سياق التقرير التالي. يجري تنظيم سمينارات في كافة أرجاء البلاد تناولت الأوضاع الراهنة بدءا من اليوم 22 من مارس في أقاليم الأوسط وجنوب البحر الأحمر والجنوبي والقاشبركة. تطرقت السمينارات التي أدارها كبار المسؤولين في الحكومة والجبهة لمرحلة السلام الحالية والبرامج التنموية التي تمنحها الحكومية الأولوية لعام 2019. وأشار المسؤولون في توضيحاتهم إلى أن مرحلة السلام الجديدة جاءت بفضل صمود تصدي الشعب الإريتري في الداخل والمهجر ونتاج الرؤى والخطط السياسية الواضحة للشعب وللجبهة القويين. وذكروا بأن إريتريا واجهت خلال 20 عاما الماضية عدائيات بداية من الغزو العسكري الواضح وحتى فرض الحظر الجائر، شملت المجالات الاقتصادية والسياسية والدبلوماسية والإعلامية، وذلك بهدف إركاع الشعب الإريتري وحكومته وانتهاك سيادته الوطنية. وكان عام 2018 عام حقق فيه الشعب الإريتري انتصارات باهرة بنضاله الرزين وتصديه القوي. وأضافوا بأنه في هذه المرحلة التي تشهد فيها بلادنا ومنطقة القرن الأفريقي أجواء السلام، كما أنها رغم كل التحديات فإنها أتاحت الفرص لشعوب المنطقة، لذلك فإنه من أولى الأولويات في هذه المرحلة العمل على بناء دولة قوية ومزدهرة لا تلبي حاجة المواطن فقط، وإنما تلعب دورا كبيرا على مستوى الإقليم والعالم. وأوضحوا أنه تم وضع برامج لبناء اقتصاد قوي بما يؤمن المستقبل للأجيال القادمة، وذلك بتأمين البنى التحتية المتطورة للمشروعات الاستراتيجية والتي تشمل الخدمات الاجتماعية المتطورة والمواد المؤهلة وتوسيع وتحديث شبكة طرق وتطويرها ووسائل الاتصالات وتطوير مصادر الطاقة والثروة البحرية والإنتاج الزراعي والصناعة بحيث تنافس المستويات العالمية. وذكر المسؤولون بأن إريتريا عاملة ومنذ مرحلة الكفاح المسلح على مبدأ تأمين السلام والشراكة الإقليمية وتمتين العلاقات مع دول الجوار والشركاء، وأنها لا زالت تقوم بواجبها في تعزيز السلام والشراكة في المنطقة، وذلك بالعمل مع كل من إثيوبيا والصومال وكينيا وجنوب السودان ودول الخليج العربي. وأوضحوا بأن العلاقات والاتفاقيات التي تجريها مع إثيوبيا تنطلق من التأكيد على سيادتها ووحدة أراضيها الترابية وأجوائها وبحرها وبما يتوافق والقوانين والنظم الدولية. وأشاروا إلى أن ما تم إنجازه في الوقت الراهن في المجالات الاقتصادية والسياسية والأمنية وبناء العلاقات والشراكة بالنظر إلى السلام الذي تعيشه المنطقة، تم وضع برامج ضخمة بتنسيق الموارد في المجالات التنموية والاقتصادية والاجتماعية والسياسية والدبلوماسية والإعلامية. وأكدوا أن البرامج الموضوعة للتنفيذ في عامي 2019-2020 تتمثل في بناء وتوسيع شبكة الطرق وإنتاج الألبان واللحوم والأسماك وإنشاء الخدمات الاجتماعية الأساسية وتوفير المياه وتنمية الثروة الحيوانية وتوسيع وتطوير مينائي عصب ومسوع وإكمال سد قحطلاي وتوسيع برامج التأهيل المهني والفني وبدء برامج الإسكان وتطوير نظام الخدمة الوطنية.
المشاركون من جانبهم قدموا آراء ومقترحات من قبل بالنظر إلى التطورات التي تعيشها البلاد، مواكبة السيمينارات وتقديم المعلومات للمواطن أولا بأول، والاهتمام بمشروعات الإسكان لكونها تحتل الأولوية والهم بالنسبة للمواطن، والتعرف على العوائق والتحديات التي تواجه العملية التعليمية والعمل على حلها وغيره من الآراء والتوصيات. حاضر في هذه السيمينارات في الإقليم الأوسط السيد الأمين محمد سعيد سكرتير الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة، وكذلك السيد يماني قبر آب مستشار الرئيس، وفي الإقليم الجنوبي السيد ولدنكيل أبرهة وزير الحكومات المحلية، وفي القاشبركة السيد عثمان صالح وزير الشؤون الخارجية، وفي جنوب البحر الأحمر العميد أبرهة كاسة مستشار الأمن القومي. الجدير بالذكر أنه ستتواصل السيمينارات في كل منكر ومصوع ومن ثم في بقية المناطق. دعا سكان عدة بمديرية مندفر لإجراء دراسات علمية على الفخاريات التي عثر عليها في تلة والدقدي في 21 من مارس. وأوضح المواطن قبر أملاخ أسفها الذي أبلغ إدارة الإقليم الجنوبي بعد عثورهم على الأثريات إن الفخاريات المكسورة بمختلف الأحجام والألوان تم العثور عليها أثناء أخذ التربة بالآليات الثقيلة لردم الطرق، وتوجد في العراء معرضة للرياح وأشعة الشمس، وتوجب اتخاذ خطوات سريعة من الجهات المختصة لدراستها وحفظها. وذكر المواطن تسفى مريم منقسة بأنهم يقومون بحراسة الفخاريات الأثرية من أن يتلفها الرعاة، داعيا للقيام بأبحاث استكشافية وحمايتها. أوضح خبراء الآثار في مكتب مفوضية الثقافة والرياضة بالإقليم الجنوبي أنهم توجهوا إلى الموقع بعد إبلاغهم وجمعوا المعلومات من السكان وأخذوا المشاهدات الأولية، وأن التنقيب والدراسات العميقة تحتاج لوقت. وأشادوا باهتمام السكان وإبلاغهم الجهات المعنية، منادين مكتب مفوضية الثقافة والرياضة لاتخاذ الإجراءات العاجلة لدراسة وحماية الآثار التي يعثر عليها في مختلف مناطق الإقليم. عقد مكتب وزارة الثروة البحرية في الإقليم الأوسط سمينارا تنويريا في أسمرة لمدراء المديريات ومسؤولي مختلف المؤسسات حول برامجه لزراعة الأسماك في المياه العذبة. وقدم مسؤول المكتب السيد إيساو تكو توضيحا حول تربية وصيد الأسماك العام الماضي وبرامج التأهيل والتدريب وإيجابيات وسلبيات العمل، وأشار إلى القيام بتجارب زراعة وتربية الأسماك في 33 سدا بالإقليم ونتائجها المرضية، داعيا المجتمع عامة والشباب على وجه الخصوص للعمل لإنجاح تربية الأسماك في المياه العذبة لفوائده الجمة. وأوضح مسؤول الكفاءة والبحوث والتصاريح في المكتب السيد يوناتان أفورقي أن استغلال الثروة السمكية وأنشطة تربية الأسماك في المياه العذبة لها دور كبير في تحسين معيشة الأسر وتأمين الغذاء. وقال المدير العام لإدارة الإقليم الأوسط السيد زريت والدبرهان والمدير العام لقسم الزراعة والأراضي في الإقليم السيد هيلا ميكائيل إيوب أن زراعة الأسماك في المياه العذبة يهدف لتطوير القدرات الاقتصادية للأسر وخفض الفقر في الأرياف. أعلن مسؤول مكتب وزارة الصحة في الإقليم الجنوبي الدكتور أمانييل محرتاب أن جهود مكافحة مرض السل تحقق نتائج مرضية في الإقليم. وأوضح في اللقاء الذي أجراه مع عمال المؤسسات الحكومية والطلاب والسكان في سجنيتي في 21 من مارس أن الإصابة بمرض السل تنخفض في الإقليم الجنوبي، وتم شفاء أكثر من 99% من متلقي أدوية السل في الإقليم. وقال إن مرض السل من الأمراض المعدية المميتة على مستوى العالم، ويمكن الشفاء منه بسهولة بالمكافحة والعلاج. ودعا في حال ظهور أعراض المرض للتوجه سريعا إلى المؤسسات الصحية وأخذ الوصفات العلاجية التي يقررها الطبيب. من جانبه دعا مسؤول المؤسسات الصحية والمؤسسة الصحية في سجنيتي الممرض أبراهام قبركدان المواطنين لمعرفة أسباب وتأثير مرض السل والعمل بوعي لمكافحته ودرء مسبباته. وتنقل البكتيريا مرض السل المعدي، وتغطي الحكومة بالكامل علاج المرض في البلاد. دعا سكان بدة في مديرية قلعلو للإسراع في إكمال مبنى المركز الصحي الذي أنجزت 90% من أعمال بنائه ليقدم الخدمات الصحية. وأوضح السكان بأن خدمات المياه والصحة والتعليم وغيرها التي يحصلون عليها خلقت الاستقرار في حياتهم، لكن التأخير في بناء المركز الصحي يجعلهم
يشطرون الذهاب إلى المناطق الأخرى للخدمات الصحية العالية. وأشار السكان إلى أن العيادة الموجودة تواجه صعوبة في تقديم خدمات جيدة لكثرة عدد المستفيدين منها نتيجة الوعي الصحي المتنامي. وتقدم عيادة بدة الخدمات الصحية لقرى سيموتي وألحا وعندالة ومناطق أخرى لرعاية الأموم والطفولة وعلاج الأطفال دون سن الخامسة والتطعيم ومكافحة الأمراض المعدية وغير المعدية والأمراض الوبائية. فاصل أيها السيدات والسادة ونعود لمواصلة الأخبار. غرق 100 شخص إثر انقلاب عبارة سياحية كانت تنقل عوائل إلى جزيرة أم الربيعين السياحية وسط نهر دجلة في منطقة الغابات في الموصل ثاني أكبر مدن العراق شمالي البلاد. وأفاد مصدر أمني في مدينة الموصل بأن العبارة انقلبت ما أدى إلى غرق العديد من العوائل التي كانت على متنها. وأضاف المصدر أن العاملين في الجزيرة قدروا عدد الأشخاص الذين كانوا على متن العبارة بنحو 100 شخص أغلبهم من النساء والأطفال. وقد واجهت الشرطة النهرية صعوبات لإنقاذ الغرقى بسبب سرعة جريان المياه وارتفاع منسوبها. وقال المتحدث باسم وزارة الداخلية العراقية إن عدد الركاب فاق الطاقة الاستيعابية للعبارة ما أدى إلى غرقها. وأعلن رئيس الوزراء العراقي عادل عبد المهدي الحداد الوطني ل3 أيام وتفقد مكان الحادث وقدم التعازي لأسر الضحايا، كما أمر بفتح تحقيق فوري لمعرفة المتسبب في هذا الحادث. وافق الاتحاد الأوروبي على تأجيل موعد خروج بريطانيا الذي كان مقررا في 29 من الشهر الجاري حسب المادة 50 من معاهدة لشبونة التي تطلق عملية الخروج من الاتحاد الأوروبي. وكذا دونالد توسك رئيس المجلس الأوروبي أن أعضاء الاتحاد الأوروبي 27 وافقوا بالإجماع على طلب الحكومة البريطانية تأجيل موعد الخروج، مشيرا إلى أن رئيسة الوزراء البريطانية تيريزا ماي وافقت على عرض من مسارين من قبل الاتحاد بشأن تمديد الموعد النهائي لخروج بلادها من التكتل. ويمكن لبريطانيا تأجيل موعد البريكسيت حتى 22 من مايو المقبل إذا وافق مجلس العموم على الاتفاق الذي ستطرحه ماي عليهم للتصويت الأسبوع المقبل. وفي حال رفض مجلس العموم خطة الحكومة البريطانية للخروج من الاتحاد الأوروبي سيدفع الاتحاد باتجاه تأجيل البريكسيت إلى موعد أقرب في حدود 12 من إبريل. وألقت رئيسة الوزراء البريطانية تيريزا ماي خطابا أمام قادة الدول الأعضاء في بروكسل لمحاولة الحصول على دعمهم لتأجيل الموعد بشكل كاف بعدما رفض مجلس العموم خطتها مرتين. قالت وسائل إعلام صينية رسمية إن 47 شخصا لقوا حتفهم وأصيب 640 في انفجار بمصنع للمبيدات الحشرية في إقليم جيانغسو الشرقي في أحدث كارثة ضمن سلسلة من الحوادث الصناعية. وقال التلفزيون الرسمي أن الانفجار وقع في منطقة تشينجيانغ الصناعية بمدينة يانشينغ وتمت السيطرة على الحريق. وأضاف أنه تم نقل الناجين من الانفجار إلى 16 مستشفى، مشيرا إلى أن 640 شخصا يعالجون من إصابات وأن 32 منهم حالاتهم خطرة. وانتشر الحريق في المصنع المملوك لشركة تيانجياي للكيماويات إلى المصانع المجاورة. وقالت وسائل إعلام إن أطفالا في حضانة بمحيط الانفجار أصيبوا جراءه. وازداد غضب الرأي العام من معايير السلامة في الصين على خلفية الحوادث الصناعية بداية من كوارث المناجم إلى حرائق المصانع التي شابت 3 عقود من النمو الاقتصادي السريع. فرضت الولايات المتحدة عقوبات على شركتي شحن بحري في الصين تقول إنهما تساعدان كوريا الشمالية للالتفاف على العقوبات الأمريكية والدولية بشأن برنامجها للأسلحة النووية. وهذه أول خطوة من نوعها منذ فشل قمة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب والزعيم الكوري الشمالي كيم جونغ أون الشهر الماضي. وأصدرت وزارة الخزانة الأمريكية أيضا تقريرا
محدثا يتضمن 67 سفينة شاركت في عمليات نقل غير مشروعة لمنتجات بترولية مكررة مع ناقلات نفط كوريا الشمالية، أو يعتقد أنها شاركت في تصدير فحم من كوريا الشمالية. وتحظر الخطوة التعاملات الأمريكية مع الشركتين وتجمد أي أصول لهما في الولايات المتحدة. انتهت نشرة أخبار المساء، قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.